هذه السيارات ماهيش واجدة لهنا خوتي، هذه شحن من الصين اقل من 3 سنوات. السلام عليكم خوتي، جبت لكم l'affaire تاع اليوم. واش معناتها كي نقول لكم جبت لكم affaire؟ معناتها السعر هذا راهو اقل من سعر تاع ال market، معناتها اقل من السعر العادي اللي نبيعو به. نبدا خوتي، بسم الله. عندنا الاريزو 5 اوتوماتيك 1.5 L خوتي، ماشية 17800 بسعر ممتاز، 258 مليون. اوتوماتيك خوتي، ماهيش manuelle. الثانية كيا بيغاس، فيها toit خوتي مجمولها ما شاء الله. تواصل معايا نبعث لك الصور تاعها كاملين بالفيديو وكلش. 1.4 ماشية 120 كيلومتر فقط، 120 كيلومتر، ماهيش 120 الف، 120 كيلومتر، معناتها جديدة جديدة خوتي، مازال البلاستيك تاعها فيها. السومه تاعها سومه 325 مليون، الجمركه تاعها طيح حوالي 50 مليون، 50 45 مليون كيما هكا. profitez يداها بصح كاين حبه حبه من كل موديل. ونختموها خوتي بال VS 5 manuelle 2023، ماشي 41000 بسعر ممتاز، 305 ملايين، حبه واحدة خوتي. من بعد ما تجيش تقولي لقيتها ب 305 ملايين عندك جيبها لي بالسومه هذه، ما نقدرش خوتي. l'affaire تجي مرة واحدة نفوتها لكم انتم، كما نقولوا تستفادوا وانا نستفاد وربي رحمته. HTM اوتوسفير ومعنا دير l'affaire. طلب في احد مكاتبنا في العاصمة ولا في باتنة، راح تلقوني انا ولا اصيل في استقبالكم. مرحبا بكم خوتي.